وها دابا ها علاش تنقول لكم انايا عايشين في مجتمع ديال التهيطوكيت. ها علاش قلت لكم انا متفق مع حسن الفد 100%. حنا عايشين في واحد المجتمع هركاوي هيطوكي. ودابا دخلت عليك بالله انت يا صاحبي يا بارد الكتاف، كتافك قد الجمل قد البغل، طامع في ميكا صاحبي ديال راجل قد جدك. هذيك الميكا دابا ديك الميكا اللي خطفتي للسيد ما عرفتي فيها الدواء ديال القلب، الدواء ديال الراس، شي رابوز ديال الضيقه. شنو فيها كاع؟ مثلا فلوس، شحال غتكون هاد الفلوس هادي؟ فلوس التقاعد شحال غيكون كيشد هاد السيد؟ 500 درهم، 1000 درهم. دابا حتى هي فلوس مسكين السيد جايبها صاحبي. طمعتي في ديك الميكا يا صاحبي وما عرفتي داك السيد شنو عنده، الظروف اللي عنده، وقد جدك يا صاحبي ما عندوش حتى الصحة، ما قادر يتمشى، كيتمشى غير بزز بعكازو، والمراة كتدعي فيك يا صاحبي الله يلقيها لك، الله يلقيها لك 4 المرات واقيلا وهي كتقول الله يلقيها لك. وانا من هذا المنبر هذا بغيت المغاربة كاملين يدعيو فيك يا اخي، سير الله يلقيها لك في هذا النهار وفي هذا العواشر، لانك انت رزيت هذاك السيد قد جدك في ميكا يا صاحبي، ما عرفنا فيها الدواء، ما عرفنا فيها التحاليل، ما عرفنا ديك الميكا شنو فيها. عيب عليك يا صاحبي، والله الا عيب عليك. الشباب نوضوا تخدموا يا صاحبي، بركة من بروديه الكتاف وبركة من السرقة صاحبي، وبنادم كيوقف على هذا ويوقف على هذه. نوض تخدم يا صاحبي، نوض تخدم، دبر على راسك يا صاحبي، سير عطا الله ما يدير يا صاحبي، عطا الله ما يدير، سير يا صاحبي دبر راسك، كاين شي طرق يا صاحبي دبر على راسك وبعد من الناس، بعد من الناس يا صاحبي. بنادم كيدي ديال عباد الله راه كدي غير خلاك، والله العظيم لا كدي غير خلاك.